بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. مدار पुरनवार बानी सिलसिला खलवतिया हज़रत शेख अज़ीज़ महमूद हुदाई उस्कुदार इस्तांबुल तुर्की इफ्तिखार क़ादरी